متحمره حتى للقلب. انا قلت لكم دائما قلب حبه بصل كي تروحي ديري حديري المشطو. المشطو صافي تقلي في الاول بحبه، من بعد تكملي الكمية الاخرى. هكذا قلت لكم باش الماكلة تجيكم بنينه. اليوم الماكلة بايدي اختي. الله الله الله. حتى لهنايا البنات راه مازال ما لحقنيش الخبر، الروتين تاعي بديتو من عند اختي. نقول لكم صباح النور على اغلى واحلى مشتركات عزاز على قلبي. صباح الخير عليكم خياتي، صبحتوا ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله صحتكم تكون بخير، وليداتكم كامل يكونوا بصحة جيدة يا رب العالمين. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا كالعادة والعوايد نصلوا ونسلموا كامل على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيب الله. كما راكم تشوفوا يا البنات كنت في الفيديو السابق لا تذكروا كنت قلت لكم راني عند اختي. هذا اليوم نهار اللي صرا فيه الحادث، كانت اختي دارت لنا هذا الموشتو، طيبتها دارتها جات بنينه بنينه عسل. كانت قالت لكم لازم ديروا حبات على البصل، راكم شفتوا في البداية تاع الفيديو. غلات هذيك الماشطو شوية هكا غليه قد ما تروح لها هذيك الريحة وتجي بنه شابه، لازم تغلوها هكذا ولا تفوروها شوية. من بعد ضافتها لهذيك هذيك الموشتو تاعها وخلتها طيب. هذاك اليوم كانت جات سلفتها عندها، قعدنا قصرنا بحكم انه على بالكم باللي كانوا يجوا ليها ضياف وكامل كيما طرحتو كامل. ايبا كانوا جايين عندها ضياف بزاف، قالت لي رواحي، حكمتني قالت لي قعدي تتعشاي بالتليله عندها الليلة الزوجة. قلت لها نهبط لداري، قالت لي لا لا والله غير نعاود ندير لك ثاني عشا. الله الله، عرفتني باللي نبغي هذا الموشتو تاع الاعراس. ايبا قالت لي نديرها لك. لهنا كانت طابت وجدت والحمد لله كنا لاباس علينا. شوفوا كي جيت نقسم درك تشوفوا ال morceau الحنك الاول. شوفوا ذقت برك هكذا، صورت معكم غير طبسي. قلت لها ما كان له ديري لنا هذاك الحريره وديري هذيك الشلاضه وكامل. كنا مستقهويين راكم على بالكم نهار complet وحنا ماكله. لا قلت لها ما تكثريش الماكلة بزاف، علاش تروحي ديري حاجة بزيادة. شوفوا يا البنات الحنك الاول هذا اللي قسمته معاكم، شوفوا كي قسمت معاكم هذا الحنك وذقته حتى يجيني الخبر وتجيني الفاجعة على وليدي، ربي يحفظه ان شاء الله يا رب العالمين. كان دار لي حادث مرور، السيارة تاعو كانت فسدت، الحمد لله هو خرج سلامات. ولكن هذيك la façon de parler اللي قال لي بها يا ماما، كنت عيطت له شوفوا البنات مع العشية قلت له وين راك، كان كمل كان يخدم، من بعد débrouillé هكذا وبغى يروح يحوس، طلع المليانة يحوس. عيطت له قلت له وين راك، قال لي راني في مليانة، كان مع صحابه. إيبا قلت له علاش ما ديتنيش انا معاك هكذا نشوف عبالكم واحد المناظر فما في مليانة ما شاء الله عليها. قال لي مرة اخرى نديك ان شاء الله. إيبا قلت له شوف روح تتعشى اليوم، خالتك راهي دارتك ودارت له صح، قالت لي ندير له هذا العشاء اليوم spécial ليه. قالت له روح، قال لي خلاص ça y est درك انا كي نهبط راني نجي لك direct. ايبا كي بدا هابط من مليانة في الطريق تاع الخميسيه البنات، كان دار لي هذاك الحادث تاع المرور تاع السيارة تاعو مع صحابو، كانوا وحدهم ما كان معاهم حتى واحد. اتقدرت عليهم يا البنات. شوفوا كي عيط لي قال لي ديك النغمة يا ماما، قال لي اماما، وعاودها لي اماما، قال لي واك سلكت من الموت هكذا بهذه الطريقة يا البنات. شوفوا كوفتني واحد الفشله وحكمتني واحد الفشله يا البنات، ما عندي ما نحكي لكم. شوفوا حسيت الدنيا دارت بيا. شوفوا انا شديت ال courage، ما بكيت ما درت حتى حاجة ولا ما حوستش نفهم، حوست غير هكذا وانت نلحق ليه. ايبا رحت ليه رحت للمكان اللي دار فيه الحادث، صدتهم هبطوهم للسبيطار العين دفله مع صحابو. انا كنت حسبات لي صحابو غير واحد ولا هما كانوا normalement ثلاثة، واقيلا normalement ثلاثة وهو الرابع. هذه هي. ايبا كي هبط فما les pompiers قالوا لي وعلاش جيتي يا الحاجة، قالوا لي علاش جيتي زعما سلامات ما كان فيهم والو، صحابو راهم سلامات. قلت له شحال صحابو، هنا تقلقت خفت على صحابو كامل. و finalement الحمد لله. من بعد كي لحقت فما المكان تاع الحادث شفت السيارة، قلت الحمد لله اللي خرج لي وليدي سلامات، وما كما يقولوا ناس بكري الحديد بو مخلوف. عاودت هبطت للسبيطار، بديت نحوس عليه من ال chambre الاخت هكذا نلقاه واقف وين يديروا les radios كامل. إيبا وقفت فما معاه قلت له شتا هذا، مسيتو كامل، لقيت حاجة ماهيش فيه. الناس اللي راهم يقولوا وسلكوا للموت ومانيش عارف، هما صح حقيقة كي نقولوا حادث سيارة نقولوا سلكوا للموت، ولكن ماهيش بهذيك الطريقة اللي الناس هولتها. شوفوا ناس براويه ما نعرفوهمش كامل كامل. شوفوا لهنا اختي راهي تعاون فيا كي صرا هذاك الحادث، مسكينه خلات همها وجات تعاون فيا، صنعت ليها حبيبات تاع كاطو. على بالكم الضياف راهم يجوا ليا ضياف وكامل، على بها اللي غبت عليكم. الحباب ربي كامل كامل، الناس اللي يبغوني. كيما وحده الانسانة ما دخلتش كامل داري، ما نعرفهاش كامل، قلت لها كيف احتاجيتي ليا وكامل، قالت لي شوفي هذه اخت الموت اللي ما جاش لك لهنا. راكم عارفين. قلت لكم لحقت للسبيطار نحوس عليه وشت صحابه كامل، الحمد لله كانوا بخير. واش هي واحد اللي كان راكب l'arrière شوية مضر شوية من الباص تاعو لهنا، ولكن الحمد لله ماشي الحاجة تاع grave، اللي حاجة grave نقولوا، ما حكموهمش في السبيطار الحمد لله. درت لوليدي هذاك الراديو، من بعد قالوا لي هبطيه للسبيطار برا، ديري له الراديو هذاك الايكو، لازم ديروا على الطيحان والمراره وكامل هكذا باش نتاكدوا. هبطتو هنا، قبل ما نهبطوا نحكي لكم. شوفوا لقيت كامل الناس اللي تعرفيه واللي ما تعرفيش، كامل القرعاجين كيما حنا نقولوا، انا نقول لهم القرعاجين، ماشي اللي يحوسوا لك على الخير، الناس اللي تحوس لك على الشر جاو بزاف. يعني نحكي لكم يا البنات وشوفوا واستعجبوا. شوفوا الناس كامل اللي قرعاجين لقيتهم فما. كنت واقفة انا وبنتي، راحت بنتي معايا ووليدي هذاك الصغير. والله يا البنات صدقوني كيما راني نقول لكم. شوفوا جا واحد ال jeune هكذا ثان كيما وليدي في l'âge تاعو يمشي، كان لابس عبايه، راني شافيه حتى العباية اللي لابسها، ان شاء الله يكون يشوف في الفيديو، لابس عباية كحله. قال له شوف هاو فلان وليد فلان، ايه والله لا هو، والله لا هو. شوية وش نقول لك، الطوموبيل تاعو اتكرفست، تقول هذو كيف عاشوا هما. الطوموبيل ما كش اللي شافها، dépannage رفدها، قسما بالله العلي العظيم واحد ما شاف السيارة تاعو à part انايا. واحد وليد عمو عيط له فم فم كي صرالو الحادث. هذا ما كان، ما كاش. راح directement وين محسوب دخلتها لل tôlier هذاك اللي يخدم السيارات، قال له السيارة تاعو تلبزت كامل. et ben كي بداو على بالك يجوا les gendarmes وكامل، الحماية المدنية فما كنا هما بعثوا، يجوا les gendarmes وكامل. جاو les gendarmes يدوا في الاقوال تاعهم وكامل، كيفاش صرا لكم هذا الحادث، est-ce que درتوه مع سياره، بالك السيارة ضربتكم وهربت وكامل. داو les gendarmes بداو يدوا في الاقوال تاع وليدي قاعد كيما هكذا، يجوا كامل هذوك البراويه براويه تاع ال politique وقفوا عند راسو. et ben رحت قلت لهم علاه راكم واقفين عند راسو كيما هكذا؟ قال لي هذاك ال gendarme كيفاش يجي كذا؟ قلت له وليدي. ايا قال لهم روحوا وخروا غادي كينا عليه. بداو داو اقواله، محسوب واش يقرا هذا الطفل، يقرا يخدم، طالب جامعي. قال لهم انا طالب جامعي وكامل، وكنت محسوب صافي درتها وحدي، ما كان معايا حتى واحد، بالك قادر كان واحد ضربه وهرب وما هكذا. هذا الاجراءات كي بديت نقول له على هذا الاجراءات، وانا عمري ما شفت كيما هكذا يا بنت، علاه نقول لكم تخلعت، عمري ما شفت حاجة كيما هكذا. قال لي ما تخافيش ما تخافيش يا اختي، قال لي هذو اجراءات لازم ندوهم هكذا، ما كان والو، وليدك ما فيه حتى حاجة والحمد لله. شوفي الناس كيفاش، على بالك باللي انسان كيدير حادث مرور ولا يتيستوه، يديروا له هذاك ال test تاع هذاك اللي ينسف فيه، هذيك l'appareil اللي ينسفوا فيها. تامنوني يا ناس، الناس قاع دايرين به يستناو واش يخرج. كي جا يديرها له، من بعد داه gendarme واحد اخر، قال له روح وليدي محسوب بالك كش ما هكا ولا، الحمد لله وليدي ما فيه حتى حاجه، نحلف عليه الحمد لله. انت تعرفي وليدك كيف راكي مربياته. et ben كي نسف في هذيك l'appareil ما صابوا حتى حاجه. الناس فما بردت، تبداو الناس بالواحد يتفركت كل قريب كل بعيد، وخلينا على اللي يجي لك قريب وبعيد même pas ما يقولكش حتى فاه نعاونك، بالك خصاتك هذاك، بالك خصاتك حاجه، بالك خصك دراهم. راكم عارفين باللي les analyses وديري وتجري منه وتجري منه وطيحي منه. الحمد لله انا كنت عند اختي، اختي هي مدت لي دراهم، رفدتهم معايا وديتهم هكذا en cas حاجه، على بالكم dépannage وكامل فيها كما يقول لك الناس بكري يقولوا موتوا وخذا ولا يقولوا. وانا الحمد لله اللي وليدي نجح لي، وما الطوموبيل تعوضي منها ألف الحمد لله. من بعد كانوا هذوك كاين واحد الفئه، على بالي بلي يشوفوا فيا، بداو يقولوا لهذوك صحابو ما تسمحولوش، اشتكوا بيه. ما فهمتش انا علاش اشتكوا بيه. et ben انا كي هبطت للسبيطار ندير لوليدي هذاك الايكو، لحقني الطفل هذاك واحد اخر ثاني، درت له انا الايكو من عندي. والوليدات الاخرين انا ما كنتش عارفه بلي داروا لهم سكانيرات وكامل، زعما يقول لك انتم خلصوا لهم سكانير ولا ما فهمتش انا. كنت شوفوا شغل جاتني كيما الخالوطه، خالوطه وخلاص. et ben هذاك الطبيب خرج ليا قال لي ما تخلصي لهمش. علاش تخلصي لهم؟ كان هو راكب، هو راح يا اخي، هما راحوا بالارادة تاعهم يحوسوا معاه كامل، بالغين وكامل. À part واحد اللي كان نقولوا صغير على وليدي، بصح رايح يبلغ، نقولوا ماشي انا وليدي ماهوش كبير بزاف، عنده 20 سنه، هذا ما كان، ولكن بالغ، نقولوا بالغ، même حتى صحابو هذوك صغار، ماهوش كبار بزاف. راكم عارفين les jeunes يبغوا يحوسوا مع بعضهم ويبغوا يخرجوا كامل، لا علينا من هذا المواضيع. قلت لكم ملا ديت هذاك الطفل، درت له، كانت الام تاعو خرجت لي مسكينه وقالت لي الحمد لله اللي جات هكا، قالت لي كاش صداقه كنا مصدقينها، ربي يسلك لنا وليداتنا وربي يحفظهم ويسترهم. نقول لها من هذا المنبر شكرا لك حبيبتي، والله العظيم غير واحد الانسانة ما شاء الله عليها، راهي تشوف فيا الحمد لله قمة في التربية وقمة في الاخلاق. والاخرين جاو معاهم، واحد جا مع خالو، واحد جا معاه. انا على بالكم بلي احنا ما نهضروش مع الرجال وكامل، انا هضرت غير مع هذيك المراة، هذا ما كان. اديت وليدي درت له écho و درت له هذاك l'écho وعاودت قعدت برا هكذا نستنى باش نجي. ما دخلتش ليا البنات حتى 3 تاع الصباح وانا معاه خايفة هكذا. قال لي هذاك الطبيب même حتى هذاك الطيحه نتاعو كيديروا له هذاك l'écho، الانسان هكذا باه يطمن ما يكونوش عنده مضاعفات داخليه. ولو كامل هذوك الوليدات اللي كانوا معاه داروا لهم، اللي دار سكانر، اللي دار غير écho. انا وليدي الحمد لله ما كان في حتى حاجه، دار غير l'écho، ما طلبوا له لا سكانر لا حتى حاجه. الحمد لله، كيما يقول لك كاش صداقه كنا مصدقينها. شوفوا هذا الفيديو عفوي، صورت لكم غير هكذا باش نقول لكم على بالي باللي غبت عليكم، ولكن عذروني يا البنات، حاجة كي تكون كيما هكذا ظروف. شوفوا النهار الاول ما جاتنيش منا، ما جاتني لا منا لا ملهي، ولا قلت وعلاه صرا هذا الحادث. الحمد لله ربي عطاه وربي دا. بداو يقولوا لي بالك وهي العين حق، العين حق، ماشي على جال la chaîne كيف فتحتها. كاين اللي قالت لي بالك كيف فتحتي شحال من وحده تجي عندي تقول لي بالك على la chaîne. قلت لهم la chaîne انا ماني ندير فيها والو، ندير فيها غير طبخ، ما ندير واش عندي، ما ندير واش نكسب، ما ندير اش شريت، ما ندير ولا لا لا يا البنات. الحمد لله انا ما قلت لكمش باللي وليدي عنده سيارة ولا زوجي شا عنده ولا شا ما عندوش، ولا ما نبغيش نهضر، هذو خصوصيات يخصوني انا، ما نحكيهم حتى لواحد. و normal انا ما نقولش واحد يزعف مني نقول له شا عندي وشا ما عنديش. انا معاكم روتينات وصفات، يتبعوني حبابات قلبي اللي دائما يتمنوا لي الخير والصحه. هذيك الدعوة تاعكم فضل الله عز وجل وفضل الدعاء تاعكم اللي ديما تقول لي ام امان ان شاء الله ربي يحفظك ويحفظ لك وليداتك. من هذا المنبر نقول لكم شكرا لكم حبوبات قلبي، وربي يحفظكم ليا. وجميع وحده تقلقت عليا نقول لها في التعليقات الحمد لله راني بخير وكي وليدي راه بخير. نفضل دائما تدعوا لي هذاك الدعاء تاعكم اللي فرح لي قلبي وتقولوا لي ام اماني ربي يحفظك ان شاء الله. وان شاء الله من القدام راح نرجعوا في روتيناتنا كما العادة والعوايد بقوة وعلى هلاله. انا وليدي الحمد لله راه بخير، ولكن انا راني على الناس اللي راهم لاحقين وليدي بالهضره وهذيك الهضرة الزياده، وراهم يديروا فيه في الدعايات. وليدي ما فيه حتى حاجة وراهم يديروا فيه في الدعايات، ونقول لهم حسبونا الله ونعم الوكيل فيكم. الانسان كي يطيح يقول لك الفرد بكري، كان مقولة الفرد كي يطيح يقوى وخداماه الماس تاعو. هذه هي خياتي. انا نقول حسبي الله ونعم الوكيل على كل واحد اللي راه يشيطن على وليدي، ولا كل واحد اللي هدر في وليدي وهو ما فيهش هذيك الحاجة. يوم تلتقي الخصوم نوقف معاهم ويوقف وليدي وندوا لهم من هذوك الحسنات تاعكم. على بالكم باللي شنو هو يوم تقف الخصوم، اللي هدر فيه طفل صغير هدر فيه هدره، نقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل. انا وليدي الحمد لله راه قدامي، والسيارة تتعوض وتتعوض خير منها ان شاء الله باذن الله تعالى. وكان هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، ما حبيتش هكذا نغيب عليكم، قلت هكذا نشارك معكم كيما راني نشارك معكم افراحي نشارك معكم احزاني. بالكم باللي هذه الفترة عرفتها باللي ربي صح يبغيني، علاه؟ لانه ربي امتحنني في اكثر عباد نبغيهم اللي هما وليدي والاخت تاعي. الحمد لله يا رب العالمين. كيما كنتو شفتوا معايا في الفيديوهات السابقة، اختي ثاني لحقت للموت حتى وين خلاص قطعنا لياس، قلنا خلاص صايحه تموت. من بعد جاء وليدي ثاني ربي ابتلاه، ونقول الحمد لله هذا ابتلاء من عند ربي. وهذا الحادث تاع السير ولا هذا les accidents اللي يصراو كامل على الناس، ماشي غير على وليدي ولا ماشي غير على فلان ولا فلتان. هذا السيارات الحمد لله قواو بزاف بزاف، ولكن هذا الحديد واعر شوية. وانا الحمد لله والله كون نقول لكم اني ركبت مع وليدي شحال من مرة، كون نقول لكم ما يعرفش يسوق بالك، الحمد لله والله غير رزين في السياقه تاعو كامل، وكامل اللي ركبوا معاه. حتى وليد عم واحد كان داه مرة للطبيب قال لي سبحان الله وليدك يعرف يسوق كامل. نقول الحمد لله قضاء الله وقدره، ما نهربوش منه والحمد لله. يقراو في الجامعية البنات. إبا كانت الاخت تاعي شريت لهم هذا القماش، قلت لهم انا نخيطوكم. وما تنسوش يا البنات دائما الصدقة هي اللي تصلب عليكم كامل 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 هذوك المصائب. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين، وما تنسونيش من صالح الدعاء. كان هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، ما بقى لي غير نقول لكم سلام.